الاضاءة بتليفون deuxième باش تشوفوا. انا ربي بلاني انايا. طوبة يا ربي طوبة، بالك تحطها فوقي. عيني احمر en plus. عق، روح غسل يديك، روح، parce que انا ما طلعش في الطوموبيل هكا. ربي يهديك. قاس، روح غسل يديك ورجليك وفمك ووجهك ودوش. راني نغسل له. وكيس ودير جافل، قلع. كي جبت له كيس له. لا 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 لا، ما تدخلوش في لحمك. لا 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 زكي، راك دوكا راك زدت عليها. لا دير العفن تاعك. وزاد قال لي شري له كاجا. عم باك اسمه سماه 15. خويا كبر نعيط له 15. وزاد قال لي شري له كاجا. خصني لك انا هامل الطوبه نشري له كاجا بزوج ملايين. ايه يا لالا ربحت حق. حبسي. بداو.